عليكم معكم لينا. وفي هذا الفيديو غادي نخدموا لي ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لي فونكسيون. اول حاجه عندنا ان كا ديال ان بولينوم. كنا في ديك الفيديو اللي قبل ورينا لي كا ديال بولينوم بالنسبه للطابلو دو فارياسيون. الوغ حنا ما نقدروش نرسموا لا كورب الا ما كانش قدامنا لو طابلو دو فارياسيون. داكشي علاش غادي نفكركم به دابا. فهنايا كما كتشوفوا طابلو دو فارياسيون ديال ان بولينوم داير بحال هكا. الوغ قلنا بلي كاينين جوج حالات، الا كانت ا نيجاتيف والا كانت ا بوزيتيف، وعطينا اكزامبل باش يسهل عليكم. دابا غادي نشوفوا لي كورب اللي بالنسبه لي الا كانت ا بوزيتيف ولا كانت ا نيجاتيف. الوغ كما كتشوفوا هذا بولينوم، هنا كاينين جوج حالات. الحاله الاولى هذه فاش كتكون ا نيجاتيف كيكون ان بارابول على هذا الشكل. هنايا فاش كتكون ا positif حتى هي كتسمى بارابول. هنا كنقولوا on dit que CF est un parabole du sommet S. لو سومي ديالو هو S، ديال لو كوردوني ديال السومي شنو هو X Y. دابا داك لو سومي هو اللي كنشوفوا منه الغوبير، ما كنشوفوش من هذا، كنشوفوا من واحد لو سومي. فاش غادي نرسمو عاوتاني قال لك لاكسيمتري، غنرسمو واحد لاكسيمتري واحد اخر هو اللي غادي نعتمدوا عليه. ما غاديش نعتمدوا على هذا غنعتمدوا عليه فاش غادي نبغيو نحطوا لي بوين. ولكن في لا سيمتري ديال البارابول غادي نعتمدوا على لاكس دو سيمتري. من بعد غادي تفهموا كنرمزوه باكس. واخا نعطيو ان اكزامبل. قال لك représenter graphiquement cette fonction اللي هي f de x est égal à x carré moins 6x plus 8 اللي هو بولينوم. قلنا اول حاجه غادي نديرو غنشوفوا لو سومي. لو سومي هو اول حاجه غادي نرسمو. راه كيفاش كنعرفوا حنا لو سومي؟ في هذه الحاله كما قلت لكم خاصنا نرجعوا لطابلو دو فارياسيون ضروري باش نعرفوا كيفاش نخرجوا لو سومي. وهنا فين غادي نعرفوا لو سومي؟ كاين عندنا 3 وعندنا اللي كتعني اكس، وليماج اللي هي حسبناها اللي غادي نحسبوها ليماج ديال 3 هو كيتعتبر كنديروه فلاكس ديال ايغريك. واخا الوغ دابا نطبقوا نحسبوا دابا اف دو 3. الوغ عندنا 3 او كاري اللي هي 9 موان 6 فوا 3 هي 18 موان 18 بلس 9 هي موان 9 وموان 9 بلس 8 هي شحال؟ هي موان 1. دونك ليماج هو شنو؟ هو موان 1. وفي هذه الحاله لو سومي ديالنا غيكون قلنا هو اكس اكس هنا هو 3 هنا ليماج اللي هي موان 1 واللي هو اللي غادي نبداو به الرسم ديالنا. نحطوا لي كوردوني هنا 1 2 3 موان 1. ها هو. لو هذا كيتعتبر لو سومي. فاش كنرسموا لو سومي كنتبعوه بلاكس دو سيمتري. دونك دابا نرسموا لاكس دو سيمتري. وها هو لاكس دو سيمتري رسمناه اللي خاصو يكون باراليل لاكس دي زوردوني. مزيان. دابا النص ديال هذاك الشكل خاصو يترسم على اليمين. هاد لاكس درناه باش نرسمو السيمتري ديالو باش يجي نيت على نيت بارابول، وخاصو يدوز من النقطه اللي هو لو سومي واخا باش يجي بحال هكا. الوغ نبداو. كما كتلاحظوا بعدا هنا اب بوزيتيف يعني غادي يجي بارابول من الفوق هنا حتى لتحت. دابا غنحتاجوا لهاد الطابلو ضروري باش يعاوننا نرسموا لي بوين. باش نعمروا الطابلو كيخصنا نشوفوا دوك لي بوين اللي كاينين من بعد لاكس دو سيمتري ماشي قبل. خذوا اللي من بعد باش يجيكم الرسم هو هذاك. هنا عندنا 3 نشوفوا لي اكثر من 3 غناخذوا مثلا 4 وغنحسبوا ليماج ديالو. Alors 4 au carré اللي هي 16 moins 6 fois 4 هي moins 24 و moins 24 plus 16 هي moins 8 و moins 8 plus 8 هي 0. alors غادي نكتبوا 0. ناخذوا عاوتاني 5 و 6 وهنا غنحط ليماج ديالو باش ما نضيعوش الوقت. alors ها هما لي زيماج دابا غنمثلوهم في الرسم. عندنا اولا 4 و 0 ها هي 5 ou 3 4 ها 5 1 2 3 ها هي. عندنا 6 و 8 ها 6 1 2 3 4 5 6 7 8 وغيجيكم بحال هكا. وغادي اون فالي هاد لي بوين.
وهنا دابا درت لا ليزون ديال لي بوين. دابا نفس لي بوين نديروهم سيميتري على حساب هاد لاكس هذا. غيجيونا لي بوين بحال هكا سيميتري على حساب هاد لاكس. نديرو مسطره نفس هاد المقياس غيكون قد هذا، نفس هذا قد هذا. انا حيت ما عنديش مربعات، نتوما غيصدق لكم احسن مني. دونك دابا غادي نديرو لي ليزون وحدين اخرين. اي فوالا الشكل غيجي بحال هكا. ودابا غادي ندوزو لدوزيام كا باش ما نطولوش الفيديو. هنايا فاش كتكون عندنا اف دو اكس ايت ايغال راسين دو اكس بلس ا. الوغ ماشي كاملين بحال هكا، المهم وحده فيهم كتكون بعدا كتبدا من لاكس ان بوين كيكون من لاكس ديال لي زابسيس وكيغادي وكيطلع كيف ما شفنا في طابلو دو فارياسيون ديالو داير بحال هكا. ها هو طابلو دو فارياسيون ديالو. هاد 0 موان 3 هما اول كوردوني غنعتمدوا عليهم. هذاك الشيء علاش لو بوين كيبدا من لاكس ديال لي زابسيس. ها علاش؟ حيت ديما الزيرو كيكون هنايا. ودابا غندوزو للتطبيق وغنعتمدوا كما العاده على طابلو دو فارياسيون ضروري. قلنا اول لي كوردوني كنديرو هو 0 موان 3 هنايا 0 موان 3. وكناخذوا عاوتاني دي كوردوني اللي غيخليو لا راسين تحيد بحالاش مثلا بحال 1 الا عوضنا اكس ب 1 1 بلس 3 شحال هي 4 وراسين دو 4 هي شحال هي 2. دونك تحيدت لينا الغاسين. قلنا 1 اللي ما نحسبوا ليماج سينا 4. الا عوضنا مثلا ناخذوا 6 مثلا. الوغ 6 زائد 3 هي 9 وغاسين 4 دو 9 هي 3. دونك عوضنا ب 6 باش خرجت لينا 3. دابا غنديرو لي كولون هنايا نديروهم هنا لي بوين. نرسموا لي بوين دابا. قلنا 0 موان 3 كنبداو بها هي الاولى 0 و موان 3 غيجي هنا اول بوين 1 و 4 1 1 2 3 et 4 غيجي هنا 6 مع 3 1 2 3 4 5 6 1 2 3. هاو ابون باردون كيشي غلط هنايا راه 2. اوكي دابا غنمسحوها. ها هي حطينا دابا هنا حيت لي كوردوني هو 1 مع 2. دابا 6 مع 3 قلنا ها هي مع 3 غتجي هنا. دابا غنصيلو بلي بوين باش غيجي بحال هكا وصافي. حنا سالينا من هاد لا فونكسيون. ندوزو دابا لتروازيامون فاش كتكون عندنا اف دو اكس ايكال ا اكس بويسونس 3. الوغ كاين جوج حالات كما قلنا ا سوبيريور ستريكتومون 0 ولا ا انفيريور 0. كيكون كيخرج لينا يا بحال هكا ولا بحال هكا. نديرو التطبيق باش نفهمو اكثر ونعتمدوا على طابلو دو فارياسيون اللي كيقول لنا باللي اول بوين كنبداو به هو ديال لوريجين. ومن بعد غنديرو كما العاده لي بوين ديال الطابلو. نتوما صافي حفظتوهم حيت درناهم قبل ما نضيعوش فيهم الوقت. غادي نحطهم لكم باش نرسموا الشكل. غندير معكم اول مثال من بعد غنوريكم كيفاش. الوغ كناخذوا مثلا 1 x ايكال 1. دونك غنعوضوا هنا x 1 بويسونس 3 هي 1 و 1 fois 1 sur 2 هي تبقى 1 sur 2. دونك 1 هنا و 1 sur 2. ندير الاخرين حيت عادي غنعوضوا هنايا مثلا نعوضوا ب 2 وهنا نعوضوا ب 3 ونحسبهم لكم دابا. الوغ ها حنا حسبنا فاش عوضنا x ب 2 عطاتنا ليماج ديالها هي 4 وفاش عوضنا ب 3 عطاتنا تقريبا 27 sur 2 اللي هي كتبتها لكم باش تبان اكثر اللي هي 13.5. هنايا كيبان لنا بلي كاينين ارقام كبار. داكشي علاش غنرسموا شي غوبير اللي هو اكبر من هذا. نبداو دابا. نبداو باول بوين عندنا لي كوردون ديالو هو 1 و 1 sur 2. 1 sur 2 هي 0.5. الوغ كاينه 1 و 1 sur 2 هي النص هنايا. ها هي كاينه 2 و 4 ها 2 ها 4 1 2 3 et 4. ها هي عندنا 3 و 13.5 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 وبقات لينا 13. الوغ نديرو بوين هنايا اوكي. ولكن نتوما في الورقه ديالكم غادي ديروا 13 صافي غير باش تفهموا شنو درت وصافي. الوغ دابا اون فاليم هاد لي بوين من بعد غنقول لكم شنو غادي نديرو. دابا راه نفس هاد لي بوين اللي درنا في لابارتي بوزيتيف خصنا نرجعوهم في لابارتي نيجاتيف باش يجي كيما وريتكم قبيله بحال هكا. اوكي سو دابا هنايا كانت عندنا 1 و 0.5. هنايا شنو غادي نديرو موان 1 و موان 0.5. ها هي غنديرو هنايا موان 2 و موان 4. موان 2 1 2 3 4 موان 4. هنايا 3 و موان 3 موان 3 و موان 3.5. ها موان 3
moins 1, moins 2, moins 3, moins 4, moins 5, moins 6, moins 7, moins 8, moins 9, moins 10, moins 11, moins 12. الوغ انا نخليوها moins 12 حيتاش هنا حتى هنا درنا 12 دونك ما باش نديرو ليكيليبر. الوغ مي هنايا خاص تكون moins 13,5. دابا اون فالي هاد لي بوين. وبحال هكا خاص يكون الشكل تقريبا كانوا كيشبه الشكل اللي وريتكم قبيله اللي هو هذا. دابا غندوزو لاخر حاجه وهي فاش كيكون عندنا هذا الكسر اللي هو a x plus b sur c x plus d. فاش كيكون عندنا a c b d supérieur à 0 كيكون بحال هكا من هنا ومن هذا الشيء. فاش كتكون عندنا inférieur à 0 كيكون من هنا من الفوق وهنا من التحت. on dit que c'est un hyperbole. سميتو هذا hyperbole. هذا الشكل هذا de centre moins d sur c هنا a sur c et possède deux asymptotes x est égal à moins d sur c ou y est égal à a sur c. دابا غادي نرسمو هنا باش تفهموا شنو هي لاسامبطوب وشنو هي السونتر والهيبربولتي كامل. هذه من بعد غنشيرو لها. الو نعطيو ليكزامبل. اول حاجه غادي نرسمو لو سونتر اللي هو موان دي سور سي ا سور سي. موان دي سور سي شنو هي؟ هاي ها موان دي هنا كاينه موان 2 موان دي موان 1 تبقى 2 سور سي هنايا هي 1. اذا 2 سور 1 هي شحال؟ هي 2. الو غادي نرسمو غادي نخليوها هنايا مثلا نحطو هنا كاينه 2 ا سور سي. فين هي ا؟ هي 1 هنايا سور سي هي 1. اذا هذه 1 سور 1 هي 1 دونك هذه 1. الوغ لو سونتر عندنا هو 2 1 ها هو 2 ها 1 هي نقطه. دابا غادي نرسمو دوك لي دوز اسابطود اللي دوينا عليهم قبيله. دابا خصهم يكونوا جوج، واحد باراليل على هاد لاكس ديال لي زوردوني واحد باراليل على لاكس دي زابتيس وكيدوز من هاد لو سونتر هذا. دابا نرسموه وها هما لي دوز اسابطود ديالها. بقى لينا دابا نعمروا لو طابلو باش نرسموا لي بوين. كما قلنا قبيله كناخذوا لي بوين اللي كيكونوا مورا داك لاكس اللي هما دابا هنا عندنا 2 غناخذوا 3 4 5 غناخذوا الارقام الاخرين نجربوهم باش نرسموا ليماج ومن بعد نديروا لي بوين. ناخذوا مثلا 3 4 و 5. ليماج 3 عندك 3 بلس 1 4 4 sur 3 moins 2 شحال؟ 3 moins 2 هي 1 و 4 sur 1 هي 4. ها ليماج الاول. دابا غندير لكم لي زوطر ايماج وها هما. دابا غادي نرسموا لي بوين. اول بوين عندنا ديال الكوردوني 3 و 4. ها هي 3 نشوفوا 4 دابا 1 2 3 4. هاي عندنا 4 و 5 sur 2 اللي كتعني 2.5. ها 4 نشوفوا دابا 2.5 1 2 وها هي النص غيكون هنا مزيان. دابا عندنا 5 مع 2 4 5 مع 2 ها هي غيجي بحال هكا مزيان. دونك حنا في الاخير بغينا الشكل اللي خرج لنا هكا. علاش؟ حيت فاش كنا حسبنا هذه ديك المره ها هي كيفاش كنا حسبناها خرجت لينا موان 3 اللي هي انفيريور ا 0 دونك غادي يكون الشكل بحال هكا. ها فوالا. دونك دابا غنصيروا بالخط بحال هكا وبقاو غاديين وكتقربوا ميم ما تلاصقوش مع دوك لي زاسابطو. بقاو غير كتقربوا ليهم وصافي. دابا بقى لينا نديروا لي سيميتري ديال هاد لي بوين من هنا لهنا. نديروا بمسطره ديروا بيركا ديروا باش ما بغيتو. غنعطيكم مثال ديال ان بوين وانا غندير لكم لي زوطر بوين. هانتوما نشوفوا مثلا هادي بين هاد لو بوين 1.2 غترسموا واحد الخط كيبان شويه غتجيو هنا غتقلبوا على 1.2 هاي. اذا هذا هو هذاك لو بوين صافي. دابا غنرسم لكم لي دو بوين اللي بقاو ها هما. بقى لينا دابا غنديروا لهم بحال هاد الطريقه باش يجيونا. ولكن ديما نشوفوا ديما تعتمدوا على هاد لي زانسابطون. ما تشوفوش ليا انا هذا اللي رسمناه في الاول لا كنشوفوا هذا اللي بالقلم. وها حنا رسمنا لي بيربول ديالنا جا بحال هكا كما قلت لكم قبيله. ودابا غنكونوا سالينا الفيديو راه حيت طولنا فيه بزاف ونتمنى تكونوا فهمتوهم كاملين كاع لي زيتاب اللي درنا. و بلس تا لوتر فيديو ان شاء الله ونديروا لي كومبوز ديال فونكسيون نديروا دومين ديفينيسيون ديالهم وعندنا شحال من حاجه غادي نديروها.